بحضور رئيس جامعة بنغازي والسادة نائب رئيس الوزراء لشؤون المؤسسات ونائب رئيس الوزراء لشؤون الاجتماعية ومحافظ ليبيا المركزي ورئيس مركز البحوث والاستشارات بالجامعة ولفيف من أعضاء هيئة التدريس والمهتمين بأوضاع المؤسسات في ليبيا، انطلقت فعاليات مؤتمر الإصلاح المؤسسي في ليبيا الذي يعقد على مدار يومين. هذا المؤتمر الذي ينظمه مركز البحوث وجامعة بنغازي الغرض منه هو تسليط الضوء على مشاكل المؤسسية في الدولة الليبية ومحاولة دراسة الماضي والحاضر واستشراق المستقبل والعمل على وضع مستقبل مزهر للمؤسسات عندنا في ليبيا. مؤتمر الإصلاح المؤسسي في ليبيا يهدف إلى تسليط الضوء على المشاكل المؤسسية في الدولة بمشاركة شخصيات رسمية ولفيف من الأكاديميين والمهنيين من مختلف التخصصات، فهو أحد مجالات علم الإدارة الحكومية العامة المقارن الصاعد بقوة، وهو قائم على تعدد تكامل التخصصات الجامعية والمهنية في البحث. الإصلاح المؤسسي منهجا فكريا وعمليا يقوم على الاستمرارية المتجددة في الإصرار على تغيير الواقع شكلا ومضمونا نحو آفاق أفضل من خلال إصلاح الإدارة الحكومية وتطوير أدوات الحكم المحلي والإصرار على وضع منهجية منظمة لمحاربة الفساد ورفع الوعي المجتمعي نحو استيعاب وفهم مقومات الدولة الحديثة واختيار المنهج الاقتصادي الذي يتوافق مع رغبة المجتمع في التغيير. مؤتمر الإصلاح المؤسسي جاء لتشخيص الواقع المؤسسي وتقديم المعالجات المطلوبة والتركيز على مؤسسات الدولة من أجل تطوير مستقبلي أكبر للقطاعات، ويعتبر المؤتمر من أهم المؤتمرات التي ستقدم رؤية أكاديمية للخلل الذي تعاني منه مؤسسات الدولة العامة والخاصة، ويتوقع أن يضع بصمة مهمة لإصلاح المؤسسات في ليبيا. لقناة ليبيا الحدث، أحمد العقيلي.